جات ضربه جزاء اللي بعثرتنا الاوراق ديالنا اللي كان مشكوك فيها، ولكن حنا ما عندناش مشكل، كملنا اللقاء ديالنا وعرفنا كي تيقولوا منين تكال الكتف. فريق الليبي فريق تيلعب كره حديثه وتيلعب كره نقية، كنعرفوا كيلعب مع الفتح. الاجواء قبل من المباراة كان الدراري عازمين بانه يحققوا 3 points، والحمد لله تأتنا هذا الشيء. بينا نمشيو ان شاء الله في هذا الكاس الاخر، اخر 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 ماتش ان شاء الله، وندفعوا بحظوظنا ان شاء الله تنحققوا هذا الكاس اللي شحال هادي تيتسناو الناس تاع مراكش، ونشرفوا الكره المغربية احسن شرف. سي زبيري، شنو شي كلمة تقول للجمهور اللي حضر معنا هنا من مراكش؟ تنشكروا هذا الجمهور ولو قليل، ولكن الحمد لله عطاونا واحد الدفعة قوية، عطاونا دفعه قوية ما كذبش عليك، حتى تشوف عشرات الناس جاو يساندوك، تقاتل على قبل هاد عشرات الناس. الحمد لله تقاتلنا على قبلهم، جبنا لهم فوز، وتقاتلنا على الناس اللي يتفرجوا فينا في التلفاز واللي ما استطاعوش يجيو. وهذا الفوز هذا تنهديوه الجماهير المراكشيه الكبيرة اللي تحبوا هذا الفريق، وتنهديوه الجماهير المغربية. شكرا.